أعزائي الفلاوة، مرحبا بكم في قناة يوميات جزائرية في الغربة. نتمنى هذا الفيديو يلقاكم بخير وعلى خير. كوكو تو الموند، جيسبر فوز الي بيان. دونك اليوم حبيت نشارك معكم بعض المشتريات ديالي من موقع شيئين. كي دخلت من الخدمة بيان سور لقيتهم وصلوني. هنايا قبل هاد الشيء درت العشاء كما راكم تشوفوا شتيوه، درتنا لوبيا مع كسرة خسيس. دونك لي في بغيت بليك بغيت نبارطاجي معاكم لا روتين كينو. دونك ملي تكتب هذه الخدمه بيان سور راقب لي منسيس بوغ لوبيا ناكل من القبايل. Et comme the summer, voilà, vous voyez qu'il a quand en même temps, regarde, je vais faire des achats. Donc les filles, هنايا حبيت نوريكم واش شريت من موقع شيئين. Les filles, vraiment, je dois aller avec une Dora comme article et le site Shein. Donc, première des choses, on a une veste et Axel. C'est une veste rouge, vraiment, elle est super. وهاد يوث كان وغاتد اكسل ناس تتولي قبيل لا ماتيريال سمكيها ومن بعد درنا فايض انزو كما راكم تشوفوا خياتي. شريت هاد لا فيست اكسل، شريت غير وحده، قلت نشوف لا ماتيريال ديالها كيفاش راهي دايره، من بعد نشري وحده اخرى الانزو. فوالا هذه فريمون جينيال، عجبتني بالبزاف. فوالا كما راكم تشوفوا. Donc, deuxième article. C'est les moules, les tartes individuelles. Voilà, les quiches individuelles, les tartes. C'est des mini, les moyennes, c'est des mini, voilà. Deuxième article. C'est le papier cuisson guinéen. Il est silicone. هاد دوزيام ارتيكل خياتي سي بابي كويسون. هذا لا ماتيير ديالو سي لو سيليكون. فوالا لو تروازيام ارتيكل كيما راكم شفتوا خياتي لو طابليي نوار، عنده هاد الديزاين ما كتسوالها لي في ذاكين لو طابلي دورا ولا لا كولور ينس نوار يسعى لو ديزاين كاينه. فوالا ما كتسوالي مثاكينه يشبح مليح تخصب يعجبني مليح. انا طارتيك لوسي وقيلو ما كسبايض تصوصو لي تركني في الكونطوار نير لو كونطوار دو طرافاي نا حاجه لا ماتيريال ثاني السيليكون خدام. فوالا كما راكم شفتوا خياتي هاد بالسيليكون تاني مخدم بالسيليكون. هادو بورتو بياس شريتها عنده وقت 5 ولا 6. فوالا هادو تاني سي لي مول هادو تاع لي سيجار. فوالا هادشي زوج باكي، كل باكي عنده 3. وكي تاني لي مول لي سيجار تاني اشو كان ماشي مخلف. فوالا كما راكم شفتوا هذا تاني شريت زوج باكيات، شاك باكي عنده 3 لي بيس. فوالا لو ديزاين اي ديفيرون. فوالا دونك ذاكيني اورا لي سيل دو طابل لا كويزين. Voilà. هنايا خياتي سي لي سيل دو طابل يسعى لو ديتاي كيني اون دوري. كيني اوراد مول سيليكون وكي نورمالمون سي المول سيليكون تاج لاروسا كيك شوز كوم سا. فوالا كيما راكم خياتي هذا مول سيليكون. هادي ستين بوش كما راكم تشوفوا هذه une poche avec des accessoires ici maintenant. T'as gagné le deuxième moule
en silicone تاني. فوالا ما كتواليت لي فيه لكن هو دوزيام مول en silicone. Voilà. Et comme ça, j'ai profité de nous faire poignée. تلاقيني ثقطتني باش تخمض الديزاين لا كاروت لا بوم دو تير. فوالا هاتان انسي سويت تلاقيني وكيني لي مول دي سيغاني وندير الديزاين مخلف. لقيت تاني وغاد دو باكي شاك باكي يسعى 3 ليبيس داخل كيما راكم شفتو خياتي. هنايا تاني شريت هاد الليمون تاع لي سيغار. شاك باكي عنده 3. هادي سي لو مارتو اليمونتير. فوالا لقيت سي لو مارتو اليمونتير. فيغير سي دي كيسات اون سيليكون تاني. هادو خياتي سي دي كيسات اون سيليكون. باقيلا 10 حبات ولا ما شفتش 10 ولا 12. هادو سي دي سيل دو طابل تاني بور لي غاتو. فوالا نورمالمون ولات كاين 3 صغيرة كبيرة و موين. فوالا كيما راكم شفتو. دونك لي فيه ماكني درنا فكاين سي دي سل شغل كوفراج باش تصاصد اوليو لي غاتو اوليو تخدم لي غاتو ديريكتومون في لو بلاطو تكوفري القبيس تاعي تصاصد تاعي برومييرمون من بعد تنوض لي غاتو. فوالا un autre article dort aussi. Dwaguer, c'est le porte-pièce les soufflés. Malheureusement, le design est مليح. C'est pour ça que j'ai vu. كما راكم شفتوا خياتي. الحاجة الأخرى اللي شريتها من عند لو سيت شيئين هي البورت-بيس هادي تاع لي سوفلي. ما عجبتنيش على خاطر بزاف صغيرة. فوالا لي في Oui, que les achats d'Ora sur le site Shein, ça m'a coûté $120. لا يجي كما راكم شفتوا خياتي غسلتهم نشفتهم ودرتهم dans une boîte. اما كتوني تلاقي لي فيه تلاقي مثل سردة صفراتني مرة عرفنا dans une boîte يروح يساعد ديجا دونك جي ميلونجيه وعرفنا داخل لا بواط تاعي. فوالا دونك لي فيه حاجه تانية شريتها من عند سيت شيئين. هادي ما جاوش سيم باكيج على خاطر هذاك الاولاني درتو صباح وهادو من بعد درت لا كوموند هادي على بها كل واحد جا وحده. دونك هادوك لحقني صباح وهذا لحقني لابريميدي. دونك هذا ميني اشوار شريتو $20 باش وهادو خيط ديالو باش تشارجيه سي ريشارجابل بينك لا كولور ديالو اتس روز. فوالا روز كلير. دونك شريتو من عند قلت لكم من عند هاد السيت سيم شيئين. مازال ما سيرتوش باش نكون صريحه معكم. Je n'ai pas encore essayé باش نشوف اسك مليح ولا ماشي مليح. دونك لي فيه ما الدنيا في الدوزيام ارتيكل دو رار اوسي ودي دارا سي واقع سي الميني اشوار غينيا روز كلير وغادي دو سيم سيت شيئين وغادي $20. دونك واقعين دوموندي ابري مخمر البروميير باكيج نيا ومن بعد يفو فيها خطر واقع. دونك واقي بغيت وحدس وانا بغيت وحدس سي بور سا سي داد يروحوا سيباريمون. فوالا دونك هو راهي دينا سي لو سيم. دونك جو لي با ايسيي باش ندير اون اسي وان جو لي با ايسيي باش ندير اسك
سي الحون والحاله بيان سبيس هو كاين واخدها سبيسيالمون في الشيف فوالا ها كاين الحون يشبح ما توالى داك كيشبح اتس كيوت من بعد جو في اسيي ندير راس الاخبار فوالا دي ساشينو sur le site de Shein.